انا كنت كنستعمل ديفيرين، كندخلها في الروتين ديالي مرة في السيمانة ولا جوج مرات في السيمانة. بغيت نبدل المادة، يعني كنعرفوها مشتقات فيتامين ا، هما هاد ديفيرين، هاد يعني الريتينول، ريتاكنيل، هادو الاسماء التجارية. اما المادة هذه فيها ادابالين وهذه فيها تريتينوين بالتركيز 0.05%. هادو كريمات طبية البنات، هادو كريمات طبية. كاين اللي كيديرهم على حسب الحبوب، كاين اللي كيديرهم على حسب التجاعيد. هذا هو اللي كاين. انا على جوج جهات بالنسبة لهاد البلاصة عندي، هادي la zone T عندي ميدمه بزاف، يعني هاد الايام الاخيرة حسيت بحال شي حبوب رقيق ناض ليا هنايا، لانه بشرتي هاد الصيف هذا تزيتات اللي ما بقاتش عندي غير la zone T اللي مزيته، ولكن وجهي ولا كله مزيت. هذه حسيت بها بحال.